شوية طويلة. قلت لك خويا مشى لفرنسا، يكون في 68 وكان يخدم في واحد ال chantier. حاجة يا عم الحاج. وكان يمشي بال vélo وعاطينهم le droit باش assuré واحد نص ساعة في l'aller ونص ساعة في ال retour يكون assuré. واحد المرة كان ماشي للخدمه، دخل في ال passage à niveau تاع ال train. إيه، شده. دخل شغل accident، بحال دخل فيه accident، تم العساس gardien هذاك gardien. Passage à niveau gardé. Gardien، واه. منين دخل فيه تجرح، مشى دار maladie. انت غير تصنت الحكايه، راه باغي نولي العين صفراء. منين دار l'accident مشى دار maladie، الشركة ما بغاش تخلصه، قال لك ندفعوها للشرع. ندفعوها للشرع. والعساس قال له شوف، غير جا ال contrôle في الوقت الفلاني راني ن déclarer، يا ما كانش راني نخليك برا راسك. جيب لي كيسان خاوي. منين مشى للشرع جا convocation، مشى للشرع الغى له ال juge فلان بن فلان، قال له واحد ال juge راه في عنده ال dossier، ça y est. قال له بن فريحه جلول، قال له واه. قال له انت من الجزائر؟ قال له واه. من عين الصفراء. هذا شفتك. انا قال له من مقرع. هو عند الحاجة الواحد. صح، عين الصفراء، واه واه، من عين الصفراء. قال له تعرف عين الصفراء مليح؟ قال له واه نعرفها مليح. قال له وين جاي ال poste نتاع ال poste كي يقول له تاع القرابة اللي كان واه. Poste اللي كان تاع Contrôle. Contrôle. Contrôle، واه. كان تما وين راح عند بايزيد، لا؟ لا. تما ياك تما. لا، إيه، عند البوليسيه. لا. عند Poste contrôle تاع l'armée. تاع l'armée. العسكر. تاع العسكر في القرابه. في القرابة. القرابة. كان تما. كان في تما. القنت وين كان الحل تاع بايزيد. تاع بايزيد. ياك. واه، وكان En face على باسو، en face على الله اعلم. باسو. زهره. زهرة بنت العسل. En face على باسو. المهم كانت على دار خزان. قال له وين جا ال poste contrôle تاع القرابه؟ قال له ها وين جا؟ قال له انا كنت عساس تما. هذا ال juge قال له هذا ال juge، انت غير تصنت، عاد مازال كاينه حاجة اخرى. شاف ال dossier منا وقاعد يدير signal، voilà. قال له روح لل juge هذيك هي. قال لل juge c'est un collègue. اه صحيح. انت غير تصنت لهذا. هي مشى عندها، شافت ال dossier، بن فريحه جلول تم عين الصفراء هو تعرف عين الصفراء مليح؟ هذه ال juge. Juge تم عين الصفراء، قالت تعرف عين الصفراء مليح؟ وين جاو les serres blanches؟ قال لي عند السبيطار واحد الكازيرنا. قالت لي انا كنت تم. سبحان، coïncidence. هيا سنيا ولا المرض تاعها وخلصها. شوف les coïncidences. الدنيا هذه. واه. واحد المرة ثاني تلاقى تما كان خدام في واحد l'usine، بغيت تسجل هذه. كنت تسجل تاع قاسو قبيلة، قاسو محمد كنت هذه تسجل. في فرنسا. قاسو تصلت لك في قاسو. كما قلت لك في فرنسا كان. نعاودها لك تاع قاسو، ما نعاودها لك. لا، هو كان في النور. في النور، واه، في ليل. واه، كان في النور. واه، نور في ليل. من هي هذه حكاية نتاع واحد ثاني تلاقى به تما كان يخدم في l'usine اللي كان يخدم فيه في مقرار، كانوا ماشيين convoi للصحراء، convoi العسكر تاع فرنسا كان ماشي. على بالك كانوا يجوا يفوتوا على مقرار، يمشوا لسيدي ابراهيم. يمشوا للصحراء، يمشوا يدوروا يفتشوا ولا كان شي بحال جايين ولا كذا. ريضوا في مقرار، كان يضوق التمر. يا بسم التمر. الله. النخلة الاولى كان بسم الله. يضوق كان بسم الله. يضوق. ريضوا عند الدخلة ليش تدق العين ياك جاية على اليسرى، دونها كاين واحد النخلات. دوك النخلات كانت محفور، الارض محفوره. سيدي مولاي. محفوره. يراك. السلام عليكم. قعدوا قالوا نقلعوا. يا ودي سامحوني، شوف راه ناقص ما سهل. كي راك داير؟ كي راك جاري؟ الحمد لله. قالوا في هذه النخلة شافوا العسكر هذوك ريضوا تم، قالوا راه كاين النخلة هذيك طيبة. هذه هي الدنيا. بالكامل. الكبر قال لك. طلعوا وصلوا ليها، كانت قصيرة شويه، طلعوا شوية كده. انا عيني راها شويه. قال لهم قالوا كي نديروا الكاميو يقعدوا هذيك الجنان، ديك النخلات فيهم محفورة باش طلعوا في الكاميو. يطاف الكاميو يهول. مشى مع لا. ايا خويا جلول قال لي منين عرفني هذاك اللي كان يخدم معايا باللي كنت انا من مقراك تحتاني قال له واحد العام هاك صرا لنا في مقراك يا قال له جلول انا كنت حاضر فيها منين طحتوا في الحفرة هذه. كنت حاضر. Histoire. Coïncidence. Les coïncidences. سيدي بزهره. عاودوا له نتاع قاسم محمد هو هي اللي مليحة. قصورها مكتوبة في l'année judiciaire هذيك اللي حلها كاين بوتفليقه. ثاني واحد l'année Infirmier. Judiciaire سماها قاسو اما هادرين عليه شوية هادرين Infirmier عليه. جا المقرار الخدمة الوطنية وراه كاتب راها عندي راني مسجلها اللي دايرها. واه راه في ال musée ثاني. راه في ال musée. معلقينها في ال musée. راها حتى عندنا في الفيسبوك راني مسجلها. اه صح. كاع جيت من الخدمة الوطنية جا على المروك من المروك جا الفيكيد وفيكيد جابوه هنا ولا هي وكان يحكي على مقرار والطيبه نتاعهم وكي كنا داري هو كان ما كان خاطيه العصر. سبحان الله شوف. هو لا الله اعلم باش تقبضها في فيسبوك اللي تفكروا comment peut-on oublier مغرار تحتاني. اه صح واه. Comment peut-on هكذا يدير. Oublier مغرار تحتاني. تلقى له ال texte هذا. بصح دير la guerre d'Algérie هي الاولى. Guerre d'Algérie comment peut-on oublier مغرار تحتاني. هو حاكي عليه. واه حكي. علاش قلت لك les archives اللي بغى les archives تاع الجزائر يمشي لفرنسا؟ علاش؟ زمان les Français les bataillons غير bataillon خبرك ماشي bataillon تلقى فيه شوف فيا مليح deux écrivains ولا trois écrivains. كاين كتبوا كتاب هما. فوتوغراف جوج لما الاخر ي prend la relève ب les photos بالكتابة ما تنقر صبعه يمركي يصوره كل شيء يجيب détail. تعرف شحال صورونا احنا العسكر. La flore la faune la flore طيور كي les archives. صوروني في الواد صوروني في الكاميو صوروني في كل بلاصة. يا كي الدنيا التاريخ اصاحبي وماشي مزور تاريخ تاع فرنسا ماشي مزور. ها normal. تديرها في كان عندك ال numéro انت في ال numéro تاع فرنسا. كانت عندك ال numéro تاع فرنسا. مشيت وديكلاريت وقالوا لي راك صغير انت. قول كانت عندك ال cartable العصا تاع اللي ديتها على ال cartable الكلب اللي شتاه. واه الكلب. شتاه. يحرق. كلها تاكلها. شوف. تريسينتي. شوف. واه. يعني تكل قاعد تكل بغيت مشى. نسكر كاع بغيت نسكر. اما. واه يمشي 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 حتى ما بقى والو. انت ما بقى والو. يا وليدي واحد الدهشة قبضتني واحد هذه c'est عمري ما ننساها une image. واه واه واه. Impossible. هكا كانت عندك. جماعة صبحوا على خير. عندي. حمراء. ورمضان كريم. Un document على بالك. مليحة. حبيت نزيد.